No way. اسمح لي، اسمح لي، هادشي بزاف. حط في واحد القضية وانه العرب هنا كاينين بزاف. صباح النور حبيبي، نتمنى تكونوا كاملين بخير، نتمنى تكونوا غاديين مع رمضان مزيان. المهم اليوم حنا في station nord، نمشيو اسيدي هاد البلاصة باش ناخذوا واحد ال colis اللي جاي من المغرب. الو معايا شحال ديال الطريق ضرب، ماشي جا من المغرب لاسبانيا، جا من المغرب ودار على اوروبا وجا لاسبانيا. المهم هما الاجواء ديال فاياس. المهم غادي ندخلو نقطعو دغيا لانه انا داير معاهم مع 2:15 وغادي تقريبا 51، يعني كي غادي ندير لها الله اعلم. غادي نشوفو كي غادي نديرو لها. Let's go، let's go حبيبي، we are back. ايوا سيدي حنا يلا قطعنا، ها لاصقه غادي تمشي دابا. وصلنا هذا ال pueblo ديال الميسي. لاحظت فيه واحد القضية انه العرب هنا كاينين بزاف، اول مرة نجي ليه، يعني كمية العرب هنايا وحتى المحلات. دابا هذا الشارع هذا اللي ورايا كدزت منه، يعني كاينين شي ربعه الجزاره حلال، المحلات ديال الحلال. هانتوما شوفوا معايا، هذا راه كان تضرر بدانا. كمية العرب اللي كاينين هنا ما يمكنش. ايوا عرفتي اش كاين هنايا يا حبيبي، يا نور عيني. نمشيو دابا les stations نرجعو لفالنسيا. Okay، دغيا جينا، دغيا لقينا ال train. هادشي باش كيعجبني ال transport هنا في اسبانيا. دينا ال colis وغادي نمشيو لفالنسيا ان شاء الله، نمشيو للدار نحلو ان شاء الله، نشوفو شنو كاين هنايا. ها هي جات، ها هي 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 هي. 15 يوم وانا كنتسنى. تخيلوا معايا ال trajet اللي داز منه هاد ال colis هذا. تخيلوا معايا من اسفي مشى لكازا، ومن كازا داز directement لالمانيا، ومن المانيا طار directement لبلجيكا، ومن بلجيكا داز لفرنسا، ومن فرنسا عاد داز لبرشلونه، ومن برشلونة عاد داز لهاد ال pueblo هذا اللي مشيت ليه. تخيلوا معايا aller-retour تقريبا 70 حتى 80 كيلومتر. من معنى هادشي اللي كاين هنايا، اسمح لي اسمح لي، كيشم ريحه المغرب با مرجانه. عرفتي اش كتبان لكم؟ اشرف الشوفي. Let's go حبيبي، let's do it. الوالدة قلت لي انا صيفط ليا غير شوية شويه، هي ديما كتعرف الوالدين، ولكن باينة برعاتنا. اجي نشوفو داكشي مصوب من يديها، وانا عارف الوالدة داكشي كتصوبو. اجي نشوفو اش كاين هنايا، كاين هنا، اش كاين هنا؟ انا زيزي. عزيز عليا نشرب الحوايج. No way، لا اسمح لي، لا لا لا، اسمح لي اسمح لي، هادشي بزاف، اسمح لي. سيري الوالدة اودي لهنا خطي علينا الوالدين بالله. اسمح لي اسمح لي، هادشي بزاف يا حبيبي. هنايا كاين اللوز، كاين اللوز الكركاع داكشي مهرمش حبيبي. اجي هنا كاين جنجلان ديال التمر يا حبيبي. هذا الكعك ياك كنت غادي ناكلو باقي صايم. اتاي، اتاي مغربي السلطان، والله الا لا احسن اتاي هو هذا السلطان هذا كيعجبني. وعارف شوف اسمح لي، الوالدة الوحيدة اللي اسمح لي براتاتي. عرفتي شحال ما بقيت شربت اتاي؟ راه ما يمكنش ما يمكنش. سير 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 سير. هادي من احسن الحلاوي اللي كتصنعها من الوالد. شوف معايا، شوف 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 يا حبيبي. ولكن ما عليهمش هادو اللي وصلوا، ولا لا وصلوا داكشي ناضي حتى شي حاجة ما مهرسه. انا كنعقل كنت جبت معايا الحلوة ملي كنت جاي هنايا اسبانيا في المطار، فرتكوها ليا والله الا فرتكوها ليا والله. ويلي ويلي ويلي، اسمح ليا اسمح ليا اسمح ليا. البريوات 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 ديال اللوز كنحماق عليهم انا. ديال الشباكيه واخا انا ما فهمتش ما كنضربش الشباكيه بزاف، لا ديري ليا غير شوية. شوف اش دارت ليا، راه قلت لكم انا الوالدين هما الوحيدين في الدنيا هادي، هما اللي كاينين في هاد الحياة هادي. شوف شوف شوف، اسمح ليا. ويلي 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 ويلي. الشيء هذا باش ما عرفتش كيفاش بان لكم. فيها واقيلا كاوكاو مهرمش ياك على ما اظن. المهم واعر واعر واعر. ها انتم ومحبوب الجماهير، محبوبي انا، لان كاين اللي ما كيحملوش. سليلو سليلو حبك شلوز شلوز كيبان من هنايا. سليل الله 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 الله. ويلي ويلي ويلي، اش ما هذا ما هذا الوالده ما هذا. الشباكيه، البريوات، شوف شوف ليا شوف ليا شوف ليا الكعك، اتاي. دابا صافي راه بلاتني. دابا ملي شرات ليا هذا، حتى علاش اصلا انا كان ممنوع عليا اتاي، فهمتي، واحد ال période، لانه كانت عندي واحد الحساسية، الحمد لله مشات. وفهمتي دخلاتها، قلت لها ما تصيفطيش ليا براد، ما تصيفطيش ليا اتاي، لانه عارف انا الا بديت كندير غادي ندمن عليه، نرجع ليه. ولكن الوالدة راه كتعرفوا اللي فرنسا فرنسا فريريد، الله يلا قدي ناري وتاكلها غدمن عليها. وهاد الحلوة هادي شوفوا معايا، شوف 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 شوف. دارت لي الكعك بجنجلان، كعك بجنجلان هذا كيعجبني هذا. واسمح لي والوالدة والله الا عيقتي، والله لا يخطيك علينا. شوفوا ديو معايا ديو معايا الدعوة هادي، لا يخطي علينا والدين. راه شوف راه تلاقى مع اي بنادم كيما يبين لك، راه ما كاين ما احسن من الوالدين. طيح تكرفس هادي يبقاو معاك في جميع الحالات، هما الوالدين حبيبي. وسليل سليل سليل، انا نشم الريحة نشم الريحه. قلتها عجينه التمر نديرها نخلطها هي وهادي وجنجلان، شي حاجة الاخر. ديروا واحد like و subscribe، فيديوهات واعرين جايين، فلوغات ان شاء الله، ديما يوتيوب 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 وانستغرام وتيك توك. سجلوا واحد like subscribe، كنبغيكم بزاف. ورمضان مبارك كريم، وديما you have one life، راه one life حبيبي، راه one life. وديما انا لا يخطي لينا الوالدين، تهلاو فيهم مزيان، تهلاو في راسكم، خدموا قراو مزيان وعيشوا لي الحياه. راه الحياة قصيرة بزاف، راه ما كتوقف على حتى شي واحد وما كتوقف على حتى شي حاجه، واللي فات فات واللي مات مات، وهكي وهكي ويا لا.